In the sea, streets, river, plastics and waste become the common scene in our lives. Therefore, Greenish, the social startup, decided to devote their work to educate and aware people about environments through arts. الفن هو اللي بيجمع كل ده، لان احنا شايفين ان الفن هو أداة تقدر تغير كل حاجة. واحنا كمصريين او كمجتمع مصري احنا عندنا الفنون ديت متأصلة فينا جدا، سواء فنون يدوية او فنون ليها علاقة مثلا بالأداء او السكتشات او فنون حتى غنائية. الفنون عندنا حاجة يعني كلنا بنقدر نفهمها، لغة كلنا بنقدر نفهمها، وعن طريقها ممكن ادخل مفاهيم كتيرة جدا. Greenish has officially started in January 2017 with the help of 10 facilitators. They created 26 workshops in 6 governments. تختلف القضايا او الاهداف للورش ديت على حسب طبيعه كل ورشه. ففي ورش كانت اهدافها بيئيه بس، زي ورش اعاده تدوير، وورش ليها علاقه بتغير المناخ. وفي ورش كانت اجتماعيه اكتر، زي ورش كانت ضد الختان، وورش عن التعليم وحقوق الطفل. فعلى حسب كل ورشه وحسب طبيعه المجتمع اللي احنا بنشتغل معاه. Plastics took between 100 to 1000 years to be recycled. Therefore, recycling has an important place in Greenish agenda. عملنا من شهرين بالظبط حملة كان اسمها ارميها لينا. الحملة كانت بتهدف بشكل أساسي إن احنا نجمع الأكياس البلاستيك، واحنا شفنا إن الأكياس البلاستيك هي من أكتر المواد اللي عاملة مشكلة كبيرة جدا في العالم، مش بس في مصر. هي أولا مادة ضارة للبيئة لأن هي من منتجات البترول، غير كمان إن هي بتنتج بكميات كبيرة جدا، ومصر من أكبر البلاد اللي بتنتج الأكياس البلاستيك، بتنتج 12 مليار كيس في السنة. الأكياس دي كلها ما بتختفيش، هي بتفضل موجودة. فاحنا فكرنا في فكرة ان احنا نقول للناس هاتوا الأكياس بتاعتكم واحنا هنجمعها ونحاول نعمل منها منتجات تقدر تساعدنا في ان احنا نعمل الورش اللي احنا بنعملها. One of Greenish workshops was at Alexandria in the Swedish Institute to discuss the role of recycling in facing the climate change. المشكلة البلاستيك ان هي مادة جديدة صنعت قريب من 70 سنة كده، ومادة بتتحلل بطريقة بطيئة خالص، عموما تبقى مرمية في كل حتت بس بتتركز بكمية كبيرة في البحر. فلما تروح البحر هي الجزيئات الصغيرة تدخل جوه السلسلة الغذائية وتتراكم وتسبب أمراض للسمك نفسه، مثلا لو سمك هو أكله، وفي الآخر تسبب برضو أمراض للإنسان. The participants of this workshop were encouraged to adopt some healthy habits and conducted some experiments supervised by the founder of Greenish. احنا النهارده مع جرينيتش عملنا تجربتين. اول تجربه كانت عن طريق ان احنا بنفرز المخلفات الموجوده في الرمل على البحر، وكنا الاول عملناهم في مجموعات، وبعدين لما جينا فعلا نفكر في المجموعات لقينا ان معظم العناصر في الاخر فيها على الاقل فيها جزء مكونه من البلاستيك. One of these experiments was about proving that cosmetics contain plastics that affect the health. We set the spoon on fire, not really on fire. And we burn it actually. We burn it. And then it turns out to be plastic. Greenish is an initiative that dedicates its effort to save the environment. And continuing this chain will definitely help in sustaining a clean environment. Hagar Atz for AUCTV.